من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. لكن شتان بين بيت هذا والبيت الذي في الجنة. وهكذا من ساهم في بناء مسجد ولو بالاستشارة ولو بالخبرة ولو بالمتابعة والمراقبة. قالوا في واحد من زمان أيام المساجد كانت تبنى بالطين، أراد أن يبني مسجد، فوكل ولده بمتابعة أمور المسجد، من مسجد من زمان من مساجد الطين. مرت عجوز وشافت الوضع فصنعت زنابيل من الخوص، زنابيل، وجاءت بها حطتها عند هؤلاء وهم يبنون، قالت حتى تنقلوا فيها الطين، تنقلوا أنتم تطلعوا للبناء. حطتها وراحت. بعد ما بني المسجد حدثني بالقصة من واحد من كبار السن، قال اللي بنى المسجد شاف في المنام أن له بيتا قصرا عظيما، يعني في الجنة، ووجد مقابله قصرا آخر. هذا الإفطار ديال الجامع Premier de Marne، مسجد التوبة، كتعمل هذا الإفطار أول مرة في التاريخ ديالها. كنعملوا أول مرة كنعملوا الإفطار في الشارع عمومي للنصارى وكل شيء. حنا الجامع ديالنا ما شاء الله فيها الناس ديال غامبيا، السنغال، مخلطه، باكستانيين، الاغلبية معنا الباكستانيين. السلام عليكم سي سعيد، تبارك الله عليك. بغينا يعني توضحنا المسجد ديال التوبة، يعني باش الناس يعرفوا المسجد، يعني نعم. القيمة ديالو شحال ساوي والمساحة ديالو كل شيء. اخويا شنو نقدر نقول لك؟ نعاود لك على واحد التاريخ على الجامعة ديال Premier de Marne. الجامعة ديال Premier de Marne عندها 35 عام. نعم. هذيك الناس اللي كانوا هنا مقابلين الجامعة قبل كان شراو شي الارض باش يبنيوها، عندهم الرخصة ديالهم، عندهم ال plan ديالهم، عندهم كل شيء. في الاخر ناضوا معاهم الجيران قالوا اودي ما تبنيوش هنا الجامع، فهمتك؟ من بعد القايد واصحاب البلديات تحاوروا وتفاهموا وعطوا لهم الجامعة اللي عندنا دابا حاليا يصليو فيها. ودخلت معاهم انا والجمعية دابا شي 8 سنين هيدا، ياك خويا شي 8 سنين هيدا حنا كنتقاتلوا معاهم وسلموها لنا. دابا عطونا هذيك الجامعة تبقى ديالنا، والارض اللي كان شرينا حنا باش نبنيوها نسلموها البلدية، والبلديه تعطينا هاد الجامعة اللي عندنا دابا. نعم. تما 1200 متر كنبنيو 700 متر، 700 كنديرو جوج طبقات، 700 700 هي 1400. 1400. فهمتي؟ ما ان شاء الله عندنا ال plan الجامعة انت وريتها لك، عندها جوج سمعات، عندها القبة. اول جامع غتكون ثاني جامع هنايا، ثاني الجامع اللي غادي تكون عندها جوج سمعات، جوج سمعات في كاتالونيا. ال plan ديال المسجد. نعم. وفرحونا زعما كلنا فرحانين والمصلين ديالنا فرحانين، واللي عندنا حنا مزيانه في الجامع ديالنا. حنا ما كنكونوش الجامع هذا ديال المغاربة، هذا ديال غامبيا، وهذا لا، حنا الجامع ديالنا ديال المسلمين عامة عامة، فهمتي؟ نعم. حنا كيصلوا معنا النص بالنص ديال غامبيان والسنغاليس، ومعنا باكستانيين، معنا الجزائر، معنا مغاربة، معنا اي حاجة. نعم. حنا اللي عندنا نعمه بالله وهو الجامع ديالنا، الجامع مسلمة. نعم. فهمتي؟ كلنا اخوه. نعم. وهذا الشيء اللي غادي نقول لك اخويا دابا الله يجزيكم بخير، الجامع ديالنا غادي تبنى ب 900,000 الاورو. 900,000. 900,000 الاورو. عندنا واحد المقدار ولكن دائما خصنا، فهمتي؟ نعم. وان شاء الله عندنا واحد الراجل قال بنا غيكلفنا، ولكن باقي سعودي، ولكن باقي ما ردش علينا، ولكن نطلبوا ان شاء الله الجماعة ديالنا المسلمين جامعة كافة يتعاونوا معنا. لا الا ما الجامعة ديالنا ديال Premier de Marne، الجامعة الام الجوامع، هي الام الجوامع. دابا واحد النقطة، الناس اللي كانوا يعني كيجيو هنايا يعني ياخذوا مساعدة، دابا خصهم يتضامنوا مع المسجد. دابا هاد الجامع الاولى في كاتالونيا هي المسجد طريق بن زيد برشلونة. ثاني الجامع هي الجامع التوبة ديال Premier de Marne. وهاد الجامع ديالنا مع التسعينات كان كيجيو عندها من الخارج، من اوروبا، يجيو معاهم اسبانيا كاملة. يجمعوا بها ويستافدوا بها. دابا خصهم ان شاء يتعاونوا معاهم. الله كنطلبوا لهاد الناس اللي سمعونا، الجامع ديال Premier Mar، الا كيسمعونا، الله يرحمهم الوالدين، يجيو عندنا يتعاونوا معنا، فهمتي؟ نعم. Esta es la pilar, la de Ciudadanos que nos ha ayudado mucho. Ahí de PSOE, de PSOE, de socialistas. Ella nos ha ayudado bastante, verdad. Gracias, Pilar. نعم. خوتنا المسلمين جميعا، يكون اللي يكون مغاربة ولا بغير مغاربه، طلبوا الله، ان شاء الله الا سمعوا هذا ال audio يتعاونوا معنا. هذاك الشيء. انا نعطيك الرقم ديال الحساب. عطاه دابا. نعطيه دابا. لا، قل. لا، قل دابا باش انا نقولها لك، اسمح لي، يا ربي نلقاه. النمرة ديال cuenta. نمرة cuenta، واخا القطاع من بعد نعطيها لك. Si. شو الاخوان، الجامعة ديال Premià de Mar عاونت الجوامع ديال العالم، hasta من اوروبا جاو عندها، الله يجازيكم بخير. حنا كنطلبوا منكم تعاونوا معنا نطلعوا هذا الجامع، راه 900 الف اورو. نهضر معكم سر، حنا عندنا 300 الف اورو، بقات لنا 600، ولكن 600 عند المسلمين ماشي شي حاجة كبيره. ماشي شي حاجة كبيره، عند الله سهله. ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مسلمين، يعني بلد يعني غير مسلم كيتنظم فيها افطار الصائم في المساجد هنا في اوروبا. قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ صدق الله العظيم. لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. جميعا. اللهم بارك لنا في أيامنا، اللهم بارك لنا في أعمارنا، اللهم بارك لنا في أولادنا، اللهم بارك لنا في أزواجنا، ومن حضر وأكل وملأ معنا المكان، فاللهم بارك في الجميع، اللهم بارك في الجميع، اللهم بارك في هذه القرية، في سكانها كلهم، في رجالها وفي نسائها، اللهم اجعلها قرية خير وبركة إن شاء الله. آمين. وصلى اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.